ربنا سبحانه وتعالى، لكني طمعان في النبي عليه الصلاة والسلام. طمعان ان انا يوم القيامة وانا بحاول ابقى كويس وشوية انسى وشوية افتكر، احاول ان انا يعني يوم القيامة النبي يبقى عارفني عليه الصلاة والسلام، ويجي عند ابقى واقف بين ايدين ربنا كده كما قال صلى الله عليه وسلم: ما منكم من احد الا وسيحاضره ربه محاضرة ليس بينه وبينه ترجمان. يوم القيامة تقف بين ايدين ربنا وانت وربنا بس، هيكلمك بلغة تفهمها، مش محتاج ترجمان. انت هتتسأل دلوقتي، واذا كنت بكلمكم على يوم في الجنة، فاللي هيحصل دلوقتي حالا يعني فعلا هيخلي حياتك جنة وانت بتتحاسب. فجأة هتلاقي النبي في ظهرك عليه الصلاة والسلام، مش انت اللي هتتكلم، سيدنا محمد حبيب ربنا هو اللي يقول لربنا: يا رب معلش شفعني في البنت دي، او في الشاب ده، او في الراجل ده، او في الست دي، انا عارفه بالاسم، يا رب شفعني فيه، اقبل اعتذاري عشانه. يا رب الانسان ده انا كنت اعرف اسمه في الدنيا، احنا ما عشناش مع بعض، لكنه كان دايما فاكرني، وانا عارف انه فاكرني، كان بيعمل حاجة كده كان فاكرني بيها، عشان كده انا عارف اسمه. انا هقول لك على الحاجة دي، استنى بس ما تطلعناش من التخيل الجميل ده. يا رب سامحه عشان خاطري. هي دي الشفاعة للنبي عليه الصلاة والسلام الحنين قال: لكل نبي دعوة مستجابة واختبأت دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة. كل نبي من الأنبياء عنده دعوة لما كان بيدعيها ربنا بيستجيب في الحال، وسيدنا محمد عنده الدعوة دي، هو ما حبش يدعي بيها لا بفلوس ولا ان ولاده يعيشوا. انتوا عارفين ولاد النبي كلهم ماتوا الا السيدة فاطمة، كان عنده 7 أولاد، 4 بنات و3 ولاد. ال3 بنات وال3 ولاد ماتوا في حياته. كان ممكن يدعي ان هم يعيشوا لكنه ما دعاش. كان ممكن يدعي يكون اغنى واحد في الدنيا، كان ممكن يدعي ان ربنا ياخد كل واحد مش مؤمن بيه، لكنه كان بيدعي للناس اللي مش مؤمنة بيه لانه كان رحيم. طب ومخبي دعوتك ليه مأخرها؟ عشانك وعشاني وعشانك، عشان يقف جنبك يوم القيامة. بس سيدنا محمد قبل ما يروح عند ربنا قال لنا: لو عايزين تاخدوا شفاعتي هقول لكم على كذا حاجة تعملوها. الحاجة الأولانية قال صلى الله عليه وآله وسلم: من صلى علي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله، من صلى علي حين يصبح 10 وحين يمسي 10 أدركته شفاعتي يوم القيامة. ما تيجي نتفق مع بعض كده، احنا نصلي على النبي عليه الصلاة والسلام أول ما نصحى 10 مرات، وقبل ما ننام 10 مرات. نصلي على النبي وقت السحور 10 مرات، ووقت الفطار 10 مرات، أيا كان أي وقت، الصبح 10 وبالليل 10. وهقول لك على سر: اللي يصلي على النبي ربنا يصلي عليه. يعني ايه يصلي ربنا؟ صلاة ربنا رحمة ومغفرة وتجاوز عن السيئات وإكرام في الدنيا والآخرة. فلو صليت على النبي مرة ربنا يصلي عليك 10 مرات. النبي قال كده: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10 عليه الصلاة والسلام. ولو صليت على النبي كتير، سيدنا محمد قال حاجة جميلة جدا، قال لك إن أنا عارفك وأنا مش عايش معاك. من صلى علي فإن لله ملائكة تحمل هذه الصلاة وهذا السلام يأتون عند قبر رسول الله يقولون: يا محمد إن فلان أو فلانة يسلمون عليك فأرد عليهم السلام. النبي عارف اسمك وانت بتقولي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله، عارف اسمك دلوقتي عن طريق الملائكة، وهو في قبره الشريف عليه الصلاة والسلام عاش عشاننا، وهو حتى عند ربنا برضو بيفكر فينا وبيرد علينا السلام. فإن فلان أو إن فلانة يعني اسمك معروف واسمك معروف عند النبي، فيجي يشفع لك باسمك يوم القيامة. واقول لكم على حاجة تانية أنا بحاول أعملها، قبل ما تسأل حرام ولا حلال، أي حاجة هتعملها في الدنيا تصور النبي واقف جنبك. أي حاجة هتشوفها، أي كلمة هتطلع من بقك، أي موقف هتتعرضي فيه، هتعملي إيه، تكذب ولا تصدق، تأذي ولا تسامح، تصور النبي عايش جنبك. لو تصورت النبي عايش جنبك هتعرف الحرام والحلال لوحدك. اللي تستحي من النبي انك تعمله قدامه يبقى ما يرضيش النبي. افتكر الشفاعة واللي ما تستحيش من النبي اعمله، لان كده النبي يرضى عنك ويجي لك يوم القيامة وانت بتتحاسب، وفعلا يبقى يوم في الجنة، مع انك لسه ما دخلتش الجنة. بس المفاجأة حلوة، انك في يوم الحساب اللي دافع عنك رسول الله